الله منين جاوبك عليه؟ هاي 8 الكرت اللي انت اختاريته، صح؟ راح ناخذه، okay، راح نخليه وين؟ بالنص. وين صار؟ بالنص، صح؟ راح اعطيك اصبع، راح ارجع 3 ثواني لورا. قبل 3 ثواني كان هنا اول كرت، راح يرجع اول كرت. شوف، كل ما اخذه واخليه بالنص يصعد فوق. لا، ما صعد. طق اصبعك هيك، طق. هاي الثمانية، okay، راح اتبعها قدامك، واضحة؟ إيه. اتبعها، طوفها جوا، طق اصبعك، شوفها صارت فوق. طيب، شوفها. عادة من اسوي هاي الخدعة يقولوا لي عندك اكثر من كرت مشابهات، ومع العلم انا عندي يعني بس ثمانية واحدة، وراح اطعجها ايه هيك حتى تكون تقريبا هي الورقة الوحيدة المطعوجة بنص الورق، واضحة؟ حلو. okay، راح اخلي الورق كله فوقها. شوف، ركز، هسه مستحيل تصعد فوق، بس بقى 1 2 3، طفرت، صارت اول كرت. الله منين جاوبك عليه؟